السلام عليكم، تنتمنى نلقاكم بخير وعلى خير. سمحوا لي راني غابت عليكم شوية، لحقيتاش حكم الظروف كنت مريضه شوية، هادشي علاش غبرت عليكم. المهم جيت باش نشارك معكم اليوم ان شاء الله هاد جلابه، هي جلابه على شكل manteau. غنوريكم كاع les détails كاملين، كيفاش تجي وكيفاش باش تجيش على شكل manteau. بالنسبة لاول حاجة غنبداو بالقب، ديما تنديروا ليه ديك الخياطة تتكون شوية عريضة باش تعطي ديكور زوين القب بحال هكايا. بالنسبة لهذا راه درت ليه السلسلة بحال هكا جات مدفونة، تنتمنى تبان لكم. بالنسبة les dentelles درت لهاد les dentelles راه جاو زوين فيه. ها نتوما شوفوا كيفاش طلعت زوينة جلابه manteau، طلعت زوينة وانيقه و simple، ماشي زعما كاين ما فيهاش بزاف ديال les détails ولا شي حاجة، زعما ساهله في كل للخدمة لاي حاجة ساهله. بالنسبة لجيت الكميمات حتى هما شوفوا كيفاش جاو. درت ليهم هنايا لاستيك بحال هكا جاو مقبوطين، وكاين اللي ما بغاش لاستيك راه ما نديروش بحال هكا حيت ال cliente بغات هاد لاستيك. وبالنسبة للجياب حتى هما شوفوا كيفاش جاو، جات الخدمة ديالهم مدفونين ما مطراسينش الخياطة من هنا، جاو دوك الجياب اللي تيكونوا تيجيو من الداخل بحال هكا تيجيو ما باينينش وتيجيو انيقين في اللبسه. نتمنىها كيفاش تنبين لكم كيفاش تيجيو غزال. طلع هاد الجلابه طلعت غزاله بحال هكا، يعني هاد الجلابه تتلبس رومية. وجات انيقه، شتي كيفاش جات حتى لتحت بحال هكايا، بحال هكا جات بالسلسلة نازله حتى لتحت. تنتمنى تعجبكم. ومهم غادي نعاود نشارك معكم دابا، غنوريكم واحد ال cape حتى هو جا زوين وانيق. المهم ها هو اللي بغى شي حاجة مرحبا به. غنخلي النمرة ديالي في صندوق الوصف، واللي بغى شي حاجة مرحبا. المهم ها بالنسبة للموديل الثاني، هذا جاب ال fourrure بحال هكا، جات الخدمة نقية وجات زوينة، حتى هو دايرين ليه السلسلة بحال هكا جات مدفونة والخدمة تتجي نقية. بالنسبة لهاد جات الخدمة ديالو زوينة. هذا بالنسبة ليه هو يا راه جا كتيفه طيحين بحال شكل كيمونو بحال هكا. شوفوا كيفاش جا بال fourrure، جا غزال، جا زوين، جا على مزيناتو بحال هكا. كيفاش الخدمة جات نقية وزوينه، les détails ديالو كيفاش جاو بحال هكا، هي الفتيحات جاو دايرين. كنتمنى يكون باين لكم، انا نقرب لكم اكثر. شتي كيفاش الفتيحات جاو دايرين. السلسلة ها هي بحال هكايا جات مغلفه من الداخل ما تتبانش بحال هكايا. تنتمنى يعجبكم. ال fourrure حتى هو جا زوين. مهم اللي بغى شي حاجة مرحبا به، انا غنحط النمرة ديالي في صندوق الوصف. المهم كما قلت لكم سمحوا لي راه ما شاركتش معكم الخياطة ديالو ولا الفصاله، حكم راه قلت لكم كنت عيانه. وبالنسبة لل cliente كانوا زربانين بيه باغينو. بالنسبة للجلابه كانت cliente واقفة ليا عليها، سمحوا لي بزاف. واللي بغى شي حاجة ولا اللي بغاني نطبق معكم هذا الموديل بحال هكا كيفاش الخدمة ديالته، يكتب ليا، وديك الساعة ان شاء الله راني تاح ليا الفرصة ونصايب لكم عاوتاني بحال هذا الموديل، لا في الفصاله ديالو لا في الخياطة. راه تيجي ساهل بزاف، لا في الخدمة ديالو لا في كل شيء وانيق. وبالنسبة للثوب هذا راه ثوب فودان داك الرقيق، تيجي زوين، تيجي طايح في اللبسه بحال هكا تيجي طايح. وبالنسبة شوفوا la finition حتى هي ديال القب تتجي زوينة مفيني بحال هكا، تيجي مفيني ما تيجي باين حتى شي حاجة. السلسلة حتى هي ديالته عملية بحال هكا، زعما عملية دغيا تتحل وتسد. وتيجي زوين. هو دابا هذا راه على شكل cape وعلى شكل لا بحال هكا، هي حتى جلابه بحال هكا دايرة قصيرة، تيتلبسوا مع les bottes بحال هكا تيجيو زوينين les bottes ولا حتى السبرديلات وداكشي، راه تيجي زوين في اللبسه ديالو. وبالنسبة للثوب ديال الجلابه راه ثوب كاشمير رقيق. وتنتمنى يعجبكم هاد الموديلات اللي حطيت لكم اليوم ان شاء الله. وشكرا والله يجازيكم بخير ومع السلامة، ان شاء الله تنتلاقاو في فيديو جديد.